منين عقلت على راسي؟ واحد بنت خالتي ما كنت حاملوش، كان عندنا نفس لاج. الفرق الوحيد اللي كان بيناتنا هو انا كنت زوينه عليها. كانوا في العائله كيقولوا لنا غير الجميله والوحش، وهي كان كيمرض هادشي. بنت خالتي كان عندها واحد خوها خدام في دبي، جاب لها واحد الخطيب كان خدام معاه تما، قراد عليه. وداك الخطيب شمنك يا زين، شمنك يا اناقه، الرجل المثالي صافي. انا منين سمعتها ما نكذبش عليكم بغيت نموت بالفقصه. قلت هذيك الخويبيعه حك ليها الدنيا ودي هذا الراجل بحال هكا متعتع، وانا اللي زوينه نبقى بايره. ايوا دا هو زهر الخيبات. منين وصل نهار الخطوبه ديالها تقاديت وتصاوبت وكريت احسن تكشيطه فيك يا بلد. حلفت حتى نبان بومبا عليها، ومشيت انا للخرا في المعازيم باش نبان انا هي نجمه الحفل. بنت خالتي غير شافتني بغات تموت بالفقصه، ومشات عند ماماها قالت لها هذه مالها جايه منك في صحاب لها راسها هي العروسه. ماماها قالت لها بركه بنتي من الغيره، اليوم نهاركم خصكش تفقسي راسك. اما العريس غير شافني ما حيدش عليا عيني، وتانا الصراحه ما حيدش عليا عيني لدرجه كاع المعازيم في ديك الخطوبه ردوا البال. انا تحرشت في نفس الوقت عجبني الحال. منين سالت الخطوبه مشى العريس عند ولد خالتي، قال لي شوف صاحبي ما كاين ما نخبي عليك، انا راه عجبتني بنت خالتك بزاف، وانا من الاول منين شفت اختك ما عجباتنيش، وحشمت وما قدرت نقول لك والو حيت خفتك تقلق. ولد خالتي بقى ساكت وما نطق حتى كلمه. اش عنده ما يقول، السيد قراد عليه في الخدمه، وبيان سور ولد خالتي غيخاف مسكين على راسو. قال لي ولد خالتي شغنقول لك صاحبي، الزواج ارزاق وما كديري اللي مكتاب ليك. انا غادي نهضر مع بنت خالتي